كوكو البنات، صباح الخير. نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جمعة و نتمنى لكم جمعة مباركة ان شاء الله، الصحة والسلامة وطولة العمر. اليوم فقت لا جورني ديالي كيفاش نضت الصباح، بديت شويه الخدمه. مهم ابخي نوض ان شاء الله باغا ندير كسكسو باش نتعلمو اكثر ان شاء الله، وصافي الا درت شي حاجه ان شاء الله غتشوفوها معايا. مهم بقاو معايا تبارك الله. الشتا راه كتصب دابا. المهم دابا نبارطاجي معكم لا فيديو ديالها، صورتها قبيله من الساجم، عرفتيها تبارك الله كتصب مجهده. ايوا مهم هانتوما معايا. كوكو البنات، ان شاء الله تكونوا على خير بخير. خبرت عليكم شحال هادي ما بقيت درت حتى فيديو. المهم نحاول ان شاء الله نرجع. اليوم جيت نبارطاجي معكم لا جورني ديالي، كيفاش شويه لا جورني كيفاش كدوز، ونبارطاجي معكم الكسيكسو اللي سامبل. ومهم نحاول نديرو المره الثانيه ان شاء الله، وغنحاول نستخدمو غير داكشي اللي عندنا. المهم غنديرو هاد ليشو ياكو والقرعه خيزو مطيشه، هادو غنديروها غير في خنقطه دي مورسو، اللفت الابيض والصفر والخرشفه البنات. هاد الخرشف بيو ديال الجرده ديالنا. مهم زرعو بابا من شحال هادي، واشاك فوا كيبقى يدير وفن عرفتي والله تغزال. ما كنضطروش نشريو كاع حنا من هاد الخرشف، ما كنشريوش من الزنقه حيت صافي كنيتيليزيو غير هذا الحمد لله مزيان. والحاجه الثانيه اللي عندنا في الجرده هي الفليفله البنات. ها نتوما هادي صغيره وزوينه، نوريكم في ايدي. ها نتوما كاينين في لي كولور، هادي وهذا. مهم في لي كولور كاملين، صفراء حمراء ليمونيه كحله، وهادو راه حارين حارين حارين. دونك هادو سودانيات في الانواع، حتى هما زارعينهم في الجرده، ماشي كتعطيو كونتيتي كثيره، مهم شويه باش كنقليو. وواحد شويه الفول حتى هو ديال الجرده وهذا الحمص ديجا مديرينه في الثلاجه كونجولي عندنا، هذا شايلينه. ربيع مقطع، والبصله هذه حتى هي ديال الجرده خضاريه. مهم بابا فهمتي كيزرع هنا وهنا وهنا شويه شويه من حاجه. هذه طحناها هاد البصله ومطيشه ديجا مطحونه ياك مكونجوليه ياك. هنا عندنا شويه دجاج، كل واحد يستعمل داكشي اللي بغا. العطريه غنحتاجو شويه السمن، زيت العود ياك، هانتوما زيت العود والعطريه. غنديرو مليحه سودانيه ياك، وهذا القزبر مدقوق وسكينجبير وزعفران وبزار، هادو كلهم كنيتيليزيوهم ياك. المهم هذه هي العطريه ان شاء الله اللي غندير. دونك البنات نحيد هاد الخضره ما نحتاجهاش دابا ياك. هذه هي البرمه ديالي غنيتيليزي فيها، نبدا نصفها يعني. نحط الدجاج اللي عندي بسم الله. حتى هو باقي متلش شويه. هانتوما هادشي اللي استعملت الدجاج. دونك العطريه حيت ديجا هانتوما العطريه دايره معلقه كبيره بزار، معلقه كبيره وشويه ديال الزعفران، ومعلقه كبيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال السودانيه باش ما يجيش حار داكشي. حيت ديجا الفلفله غنطيبها بوحدها، غناخذ شويه لاصوص ان شاء الله ونطيبها بوحدها باش ما تحرش ليا لاصوص، حيت ماشي كلشي كيبغي يسمينجو. والملحه معلقه ونص ديال الملحه. المهم كل واحد الملحه يدير داكشي اللي يبغى. نحكو كلشي ياك،
ندير السمينه هذا السمن حتى هو، نحط هادشي بعدا يدير يتشحر وزويته. دونك نحط هادشي يتشحر، عاد من بعد نديرو سميتو، عاد من بعد نديرو البصله ومطيشه والربيع، نخليو داكشي يتقلى كله. الدجاج يتقلى شويه ونزيدو عليه البصيله ومطيشه يتقلاو حتى هما، وعاد من بعد دونك هنا نقلبهم دو كوتي. المهم البنات حاولوا ان شاء الله في هذه الايام الصعيبه، حاولوا تذكروا الله بزاف، حاولوا تجلسوا مع ديوركم بزاف، اي سيرتو ما تخرجوش البنات ولا الدراري. مهم حاولوا ما تخرجوش، حيت والله هاد الايامات صعيبه بزاف على العالم كله ماشي غير هنا. كيف قلت لكم واحد يحاول يقلل داكشي اللي عنده صافي، واللي اوبليجي عليهم يخرجوا يديروا احتياطات ديالهم وصافي. دونك البنات بحال هكا ها هو كنزيد عاد داكس غزاله ميلونجي مزيان. دونك دابا غنديرهم يتشحروا وغنرجع معكم ان شاء الله ملي نبغي ندير اش كيقولها الربيع وداكشي. دونك البنات ها هو تشحر عندي، مازال كيزيد كنبقى بحال هكا صافي. داك السمن ديالي داب كلشي. غنحاول دابا ندير شنو كيقولوا، نحاول ندير سميتو البصله، ندير الربيع هو الاول. الربيع ديجا عندي مقطع، ما عنديش راكم عارفين مع هاد لاكريز راه صافي كتولي باش ما يخسرش لك كتقطعيه كلشي وكتخنيه بيه. الا خاص شويه الماء ملي كتكوني كتشحري كتزيدي. دونك انا دابا باقا ما محتاجاش. صافي هانتوما راه كتجي زوينه. دابا غندير قلت لكم هاد المطيشه عندي ديجا كونجودي. المهم نتسنى عليها حتى هي تذوب شويه. ياك نزيد هاد البصله نديرها كلها، راه مطحونه مزيان مطحونه مزيان صافي هكا. هما البنات حاولوا هاد الايامات تقديو باش ما عطا الله ويصبر بنادم حتى يفرج على الله ان شاء الله برجع لحياتنا الطبيعيه. اهم حاجه الصحه البنات، اهم حاجه. دونك صافي خلط عاوتاني هادشي كامل ونخليه يتقلى حتى هو كان كله يتقلى. نزيد شويه الماء غير شويه فين يدير. اصلا عندي المطيشه كما قلت لكم مجمده، راه غطلق ديجا الماء شويه صافي. وغنلوح حتى الحمص دابا. هاد الحمص تا هو غنلوح باش يتقلى مع هادشي، ياخد تا هو شويه ياخد العطريه ديالو صافي. وغنزيد كاس تقريبا ديال الماء ونخلي هادشي الكل يتقلى وعاد نمشي للكسكسو. ملي غيتقلى وداكشي غندير الماء اللي سخون باش هو اللي غنروي فيه، ما نرويش الماء بارد. دابا مادام باقي سميتو ماشي مشكل تزيد الماء بارد عادي.
نولي نبغي ندير سميتو دينا برك عليك من كلاص. صافي بحال هكا ونخليهم نغطيهم بالكسكاس. نرجع معكم البنات ان شاء الله. غير البنات هانتوما دابا دخلت صافي راه شحال هادشي وكيتقلى مزيان وزدت عليه الماء وريتكم. دونك دابا غندير الحاجه الاولى اللي غنديرها هي الخرشف، حيت انا فيكم غنستعمل الخرشف. دونك غياخد لي شويه الطياب هادشي نبدا به هو الاول لاغونيه باش تيكون طيب. الدجاج ان فوا نحس به طاب غنحيدو ونخلي الخضره تتقلب بوحدها. اما خيزو داكشي الاخر راه دغيا كيطيب. صافي هادشي الاخر هكا نخلط عاوتاني كلشي ان شاء الله يا ربي يجي زوين. حتى انا قلت لكم يلا كنتعلم وداكشي كنحاول كل مره ندير، حيت راكم عارفين واحد خدام صافي. انا ما صراحه ما كنحاولش نطيب هادشي بزاف. مي دابا مادام جالسين في الدار علاش لا، عندي لوكازيون واحد فين يتعلم، فين يقرا القران، فين المهم يدير شي حوايج اللي ما كانش كيديرهم يحاول يديرهم دابا. هذه هي الفرصه. ويا ربي يا ربي تحيد هادشي والله، حيت صراحه قلب لينا حياتنا كلها ما هي الحمد لله جالسين في الدار وكلشي ما خاصنا حتى خير وداكشي، ولكن كتبقى انكم ما كتبقى بنادم ما كيبقاش حاسس بديك الراحه اللي كان حاسس بها، ديال خايف من المرض، خايف كيولي حتى من والديه ما قادرش يقيسهم، ما قادرش يسلم عليهم، كيولي واحد المهم في شكل خايف عليهم ما عرفت اشنو. اي والله يحد الباس وصافي ونكونوا ان شاء الله عندنا طاقه ايجابيه وداكشي وان شاء الله غمامه وغدوز يا ربي ونتمنوا من الله السلامه. المهم كي قلت لكم ملي غنبدا الكسيكسو تكونوا معايا. يلا سيو. غير البنات دابا عندنا هاد الكسكسو بحال ديما هذا مكسكس. غندير ليه الطريقه ديال داك المره، غنخوي عليه الماء المهم تيتغطى. يغطي هاد الماء كامل باش يطاب شويه، نخليو غير شويه ونحيدو هذاك الماء نصفيه. صافي ملي نصفيو ونخليو عاوتاني حتى ينشف، عاد نبداو نديرو بايدينا. دونك صافي غير شويه بحال قلتي غير ما كاملاش 5 دقائق كتحيديه وكتصفي الماء. نزيد شويه منه هكا باش يدخل فيه هذاك الماء وصافي ونحيدوه دابا نيت. ما كيبغيش يبقى بزاف نصفيه ونرجع معاكم. دونك البنات ها هو نشف ليا الكسكسو نشف، ودابا كيما قلت لكم درت له الماء وخليته شويه غير بحال غير كتحطوه كتهزوه تصفيوه ماشي كتخليوه. دونك صافي دابا ندير المرحله الاولى ندير زيت العود
ياك منها كيبنو منها هو كيبقى احسن من العفر. صافي ندخلو في هاد الكسكسو، وعاد اون فوا ندخلو غنرميه باش يفور بالمفار. غندير نرمي الخضره الاخرى اللي بقات ليا. صافي غنرمي كلشي دقه وحده ان شاء الله. ما غنديرش ديك القد ديال الحكه نطيب هذه بوحدها وهذه بوحدها، غنطيب كلشي ان شاء الله. وصافي حتى شي شويه ونوريكم ان شاء الله. كانت الشتيوه اليوم، كان الجو زوين. راه درت قبيله فيديو دابا نبارطاجيه معكم ديال الشتيوه. دونك صافي بحال هكا غندخلو يولي يرطب لينا بهذاك الزويته والتماشى كله مع الزيت هكذا. البنات هاتي الصراحه والله الا توحشت ندير لي فيديو. صافي دون شحال هادي ما بقيت درت والو. ومهم راكم عارفين واحد كيكون خدمه وداكشي ولا ستريس وكيجي عيان وداكشي. مي الصراحه لي فيديو كتحط فيهم واحد الانرجي خايبه، كتكون عندك انرجي خايبه، ملي كتبدا تفيلمي وداكشي صافي كتحس راسك بدلتي فريمون الجو. المهم هادي ما يعرفها غير هذوك اللي كيفيلميو كيصاوبوا دي فيديو بحال هكا. المهم صافي البنات بحال هكا غنرميه ان شاء الله ونرجع معكم. ديجا راه باش لا ما نبقى نطول عليكم الفيديو، ديجا درت معكم الطريقه الاولى. سي فري كنت غلطت شحال من حاجه، مي راه عذروني انا يلاه باديه، وحتى دابا تنقول لكم انا باقي يلاه كنتعلم ماشي مشكل. الواحد هو اللي كيقول انا عارف وهو راه ما عارف والو. انا كنتعلم، كنسول ماما، كنسول اللي خاصني نتسول، ما عنديش مشكل الا غلطت، ولكن في ثاني مره نحاول ما نعاودش داك الغلط، نقادو باش ان شاء الله يجي زوين وصافي. المره الاولى سي فري جاب مزيان، مي دي تروك اللي مثلا المطيشه قطعتها هكاك ما شديت ورميتها ما كانت لا محكوكه لا والو، يعني شي حوايج. المهم صحاباتي داكشي اللي وراوني ماما وراتني باش نحاول نحسن منه. ايوا بحال هكا صافي تماشى ليا الزيت. ان شاء الله رجع معكم البنات وصافي. ينفع نبغي ندير شي حاجه غنوريكم. فين نوريكم صاحبتي ها هي. كوكي كاندي شوف عرفتي راه عندي عنده مينات، وحده في الخضر وحده في الزرق. راه ديجا بارطاجيت معكم الفيديو ديالو ملي كان صغير. كوكو عرفتي ديما كيسمعني هنا كاينه في لاكويزين كيجي حدا هنا، هادي هي بلاصتو ديما. وملي كيعرفك باغا نعطيه الماكله كيشوفني مشيت لهيها لحدا الباب كيمشي كيتبعني تما كيتلقى لي باش نحط ليه. الصراحه كنت كندخلو معايا للدار، دابا لا ولا كيطلق الشعر وداك الشيء وكلشي ولا ديجا حنا عندنا الحساسيه لالرجي. يعني صافي ولينا كنخرجوه كيخرج الجرده عنده فين كينعس وعنده كلشي وصافي. المهم دابا غنمشي ندير مع نرمي هاد الكسيكسو، و اين فوا يبدا يفور غنرمي الخضره الاخرى اللي بقات ليا وصافي. المهم اين فوا ندير شي ايطاب ولا شي لعيبه ولا شي حاجه غنبارطاجيها معكم. حنا ما عندناش المهم ما عندناش في هذاك القفال باش ما يخرجش الهواء ديال اي كاين عاوتاني باش ما كنديروش باش ما يخرجش الهواء والبخار باش يطلع الفوق نيشان. كنديرو وينيكا كنقطعها بحال هكا طويله وكنديرها في الكسكاس في زعما في البرمه وكيتحط عليها الكسكاس هكا ما كيخرجش الهواء في الجناب
وكيطلع البخار الفوق، يعني كيحاول دغيا يطيب داك الكسيكسو. البنات دابا غنبدا ندير في الكسكاس ان شاء الله، نديرو يفور كومسا. هاد الصراحه الكسكس كيهنيك، ما كتبقايش ديري معاه لي زيطاب الاولين اللي كيعذبوا. ندير كلشي وصافي ان شاء الله نرجع معكم نحاول دغيا نطيبو. حنا ان شاء الله دايرينو باش نتعشاو بيه ماشي للغدا، حيت دابا اصلا دابا راه ديجا الربعه، دونك ان شاء الله حاولنا نطيبوه بكري باش نتعشاو بيه. صافي بحال هكا نقاد الكسيكسو. ما كنعرفوش كيما كيكون داك المره، غير كنديروها هكا صافي. ونورمال الكسكاس على نحطو يطيب. كيف قلت لكم درت قفال درتو ديال البلاستيك. وهذا الشيء اللي بقى حتى هو غنرميه، ماشي غنرميه نحطو في الكسكاس زعما. وصافي البنات دابا غناخد هذيك السيره كاينين، ناخد الفوره الاولى. والله حاولوا البنات تغطيوه بسم الله باش يفور ليكم دغيا، حاولوا تغطيوه دغيا كيطلع. عندك الزيتون، واو يكون سخون. بحال هذا عاد نزيد ان شاء الله نزيد عليه الماء تقريبا، المهم شي 2 كيسان تقريبا. نحلو بحال هكا يبرد مزيان، عاد من بعد ندير فيه الماء بارد عادي. نتوما كيولي رطيب بصافي، كيبدا ملي كيدخلو الزيت والماء داكشي كيتبدل، ما كيبقاش يعني كيطاب شويه. صافي بحال هكا البنات، ها هو يبرد شويه نزيد عليه الماء ونبدا نشف فيه وصافي. عاد نحط الخضره الاخرى تطيب، وعاد هذا نديرو عاوتاني الفور وصافي. دونك البنات حيدت الفوره الاولى درتها هنا وغنخوي عليها. المهم حاولت نحلها شويه، ها نتوما راه باقي سخون طيب ماشي مشكل. المهم حاولت نحلو، واصلا ما شاء الله محلول. غندير فيه انا عندي هذه الكاسرونه صغيره، غندير تقريبا نص كاسرونه الماء، نحاول نسطحو شويه، نزيد نخوي فيه هذا الماء ونخليه ياكو صافي بركه. نزيد شويه ونخليه حتى وكان ينشف، عاد نبدا ندير ليه سميتو، عاد نبدا نشفو يشرب الماء، عاد من بعد نشفو بايديا،
ياك البنات. دونك دابا غنمشي نرمي الخضره اللي بقات ليا وصافي ان شاء الله، وندير هذه ملي غتنشف نرميها حتى هي وصافي، وعاد ندير الثالثه. البنات دابا درت سميتو صافي تحل وكل شيء ونشف، نخلي هذيك يطروى زعما يطلع فيه شويه طياب. وغندير دابا شنو غندير، بقات ليا المليحه على حساب هذاك، نحاولوا الملحه وما نقويوهاش لا هنا لا لهيه باش يجي هذاك الشيء متساوي، اللذه تكون زوينه. هانتوما البنات راه ما كيتعبد، ما كيقول لا ما كيتكور ما والو، كيكون محلول ما شاء الله، يعني ما كيعذبناش. سيرتو حنا اللي يلاه ما كنتعلموا راه ما تيعذبش صافي. وغندير دابا مليحه ان شاء الله وعاد نرميه، نديرو في الكسكاس عاوتاني ونرميه. انا لابسه لي كولور لو رونج و لو جون، غادا بحال القرعه اللي كاينه تما. المهم نديرو مليحه ان شاء الله، مليحه. اصلا كنحاول ما نقويوش حيت بابا ديجا ما خصوش ياكل الملحه وصافي. المهم بحال كندخلوها وغنزيد هاد الملحه باش تدخل ليا مزيان، غنحاول نزيد شويه الماء. هي احسن حاجه الصراحه كون الواحد يذوبها، كون ذوبتها في هاد شويه الماء غتكون احسن. مي ماشي مشكل، حتى دابا غيدخل فيها هاد الماء ان شاء الله وصافي. ندخل بسم الله. نبقى غير هكا صافي تينشف ان شاء الله، نديرو عاوتاني يطلع فيه البخار. هذه غتكون ان شاء الله الثانيه. يلا البنات نترجع ليكم باش ما نطولش عليكم بزاف. وهذه هي الريزولتا. كتكسع ربيع ربيع ربيع. اللي في بغيت نبارطاجي معاكم، مهم ملي ساليت وكلينا وداكشي، دونك جيت نتفرج كيف قلت لكم في هاد لو فيلم ديال كنلقاهم في اي جي باست. نشوفوا فيها بزاف لي فيلم كسوا المهم امريكان ولا فرونسي ولا سميتو ولا الرسوم ولا اي حاجه بغيتوها. المهم هذا الفيلم حتى هو راه زوين، سميتو بلاتي بيكيا 2018 كان زوين. دونك المهم نتلاهاو. ما قبل البنات ما تنساوش القرآن والصلاة، راه ضروري هاد الافلام داكشي خليهم اخر حاجه. ضروري البنات ما تنساوش الله سبحانه وتعالى. عاد اخر حاجه عاد لهيو وقتكم لقيتو فيلم وداكشي. المهم نتمنى البنات تكونوا على خير وبخير وربي يوفقنا كاملين ان شاء الله، وندوزو هاد المحنه يا ربي وصافي. كنبغيكم بزاف وشجعوني عافاكم باش نرجع عاوتاني لي فيديو اليوتيوب داكشي، نهزو غير شويه لو مورال وصافي. يلا بونوي البنات، كنبغيكم بزاف، بيزوات.